donc تعطيو غداين les commentaires نون ودايم ان شاء الله. إلي نعزول يا سيما مرحبا يسم مرحبا سي شارديون الجيران. ونتسنى شطح ثامور surtout كذا اللي ندير الغرفة. هاي لك بلادكم الشابة. هزوا الكل هزوا يا سيما مرحبا يا أصحاب السطح انزلوا. قال لي نقبالكم هاد صبن جديد les commentaires وكني donc تساهموا في القبايل la Kabylie. روتين سيما تهمورتي ما روتينات بلادك الشابة. كتير روتين ça va ان شاء الله ça va. تقعد تخدم دار la recette انا تشرطس سميسوينا تشرطس نطبع ça va. طاوس طاوس bonsoir يا قول يا سيما فجرتي واحد يسلم. غادي كيمينا يبارطاجينا وين اي وي حميس نون هي وسميرة تيفي تسبال تفنج اشدني طاوس حسن روتين وي ذوخي كيما حلوة الطابع كتير طاوس ان شاء الله ça va. بارطاجي دي فدار تما مالا واين كنتقى سوسو كولا والعالمية. هنا أنت يا سوسو. ليني سهلة OK هذا رجو كايسه message direct وياش الدوار وياش الباز وياش direct ليا والله. شدني رطاسة ويا كولا دي سميرة تيفي. تصل روتين كولا كولا في سميرة تيفي بالك ان شاء الله pourquoi pas ويتحقق الحلم. ان شاء الله توصل الطاوس كولا في سميرة تيفي direct نكزاكينو pourquoi pas ma belle يزمر ندهزر ايميل ديال la chaîne صافي كلشي سهل. اما راه ال courage déjà تهضر هكا ديال live ça va راسي تسفج طب برافو نا روتين كما نضافارف نا سير ساختي دسقارا اسقارا بغي غنروح سميرة تيفي تسبال السفنج دينا كما يتقاضاش كيف السفنجيم فهم voilà. oui ها فزرير OK جا خطفهم بطرف. اش كتصبر سكا روتين نعاس سكا نصبر والله ساعة programme ديال المخ la recette شكيت donc ويا فينا كني يدي غير حتى هي كي شوية ومكان وكنا حتى هي خاطر انا نرجع ندفير sur place اتحبس غتبلوكيا. donc تجي حتى رزق ان شاء الله la surprise شكيت. donc عرجتي ان شاء الله صباح طارق قاعد تزخر يسي عطاود تجارتي ودي سميرة تيفي راح مكتطفم لي فوطا كولا. صاري خالتي يا سيما ça va سميرة demain ان شاء الله نمن كيني demain ان شاء الله عرجتي اش كتمارو تسكن ان شاء الله كولا non stop ذاين تديماري. انا ندير شي طح الحومه هايلك ولكن هذه غير يايسي غنويسل نسي غير يايسي ديك لاني ذرارني جولاني خامن دينا اون طالي فيلا ياكي دابا ياكي تا يموتو كاروش نلقى ياكل شي رديوان نتا هنا لاكوي. واش غتخدم ضرورتين واش طيبي غدوه واش غتصبر زكا يمكن يعاود la surprise. donc عرفتي la recette اش كيت زرا كنت عجبها كلها jamais خدمتي دايور خدمتي داكي فاد شكيت. donc كنت تخدم زرا بلي كنت عجب الصيفه ميم طون شحال زيدات اش كيت. تسالو معنا حبس les commentaires سميرة عاود هادي تشطح. les j'aime تاين les commentaires ويا شيغا pourquoi عاودي شوية les commentaires. نهضر شي طاحه فغرو مني دسبغي بلي خاص يستي وين خوخ انا دينا سيسياكي خاص يتيت parce que يفادي شكيل دايور يكفى مالن يماني كيكفى نفقر مايا زعما بخالتيس علاش دا سمير. donc هذا نهضر فغرو مني فغد اش كيف وين يا راتي la vidéo تي ويا راه خاص ويتت parce que يخويف malgré que تقعد وين النظام ال simple وين شو ستايغاش ما قطع مونجي تو كولا والله ما ذنكيني دايور ثار وين راه هي قصد داوده parce que d'imaginer غير ديفا كني سينا فيا تخمر كثار خاطر وين كان سويس فطرون وبعد يقول شوية بري ضبر عند كمية صافي والله ما روانت. donc هي قصد داوده pas comme toi روتينا كنت صغيرة طاس كنت كرينيوتيا سنيكالا mais حتى غير يمارن c'est pour ça قبان كيني تكرينيوتي غطاس. c'est bien طب برافو. سيتي والله علاش كي سالح غا روتين سيتي ما يعجبكم بارطاجيه دي la chaîne. هذيك la chaleur إذ وين كان يقنوك يا وين شغل حاجة يا بليجيا حاجة شتكتوكة أنا حاجة لحميس وكل وين يقلهان خير بوغروم parce que تشكتوكة صغروم سارة الفنا mais صغروم منين مالو كيف كيس يعني يس الفنا كثر تشكتوكة. حاحة حبيبتي مساء الورد والياسمين كولا كولا والعالمية يا حاحة ياسمين مرحبا بك كولا والعالمية. Moi j'ai fait la même chose, j'ai huile à chaque fois. ايه كي تتصرف الزيت يمكن انا هادشي طاحني السمن ولا هاسي فيديو كلي شكيتي هذا من les gâteaux هذا شكيت. ان شاء الله ان شاء الله يا حاحه بالك بالك تحصل معجزه. يا اخي ما طلبتش حاجة كبيرة سميرة تيفي ما طلبتش نخرج الضيف غير فغ برا من الجزائر العاصمة كان نعم في بلا. يا حاحة هاي لك وين تسكن كولا. شوفي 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 المنظر الجميل. لا لازم هما يحوسونا راهي كولا. ايه صح بصح كيفاش يقولوا لازم نبين روحي كيفاش يشوفوني لما بانش ودفن غير يتتوينا راه donc لازم ندير شوية كيفاش نقول نبين روحي باش يشوفوني. اي والله magnifique. ايه عند عندو عندك انت اللي الله روتين كيما غي كيما وين راكي يا روتين روعه ما شاء الله. il faut faire des vidéos ما فغاغ بالك vendredi ان شاء الله vendredi ان شاء الله بالك الا كتبا ونتخما c'est la nature ونتخما كلش سينا ودسبا دينا نفدي شوية نفغ c'est الكآبة يا كي تكوزيت نفع شوية la nature تحميه voilà. لازم ندير فيديو مع خالتي دوجه نحبها حمية خالتي دوجة. شكت خالتي دوجة خالتي دوجة وحدس بعثي لهم الخفاف. يعني سي ناس عزل في الاول اخي سنان كثوره ناس عزل في الاول ناس كثير يعني زران اش نشقع على خفافات الكوتين. خالتي دوجة قريبة ليك؟ لا لا قريبة لسوسو. خالتي دوجة مبجاية كيني يعني بيني دوالا donc إيه بعيدة هي القبائل الكبرى وانا هي الصغرى. الزوليانيس قارتك الزوليانيس قارنا الزول قال الزول يا بوغوس قال يا بوغوس شاستينا voilà مقص مقص صحيت من بجاية oui normalement بجاية déjà مشي تهدر تعقيد بلي انت بجاويت انو كوني نهدر سيا وهما يستخدموا طا وقيه طا يعني تقبايث كتيها شكرا جسال الشر من مشي هدر بكل جهة تقبايث ديوث نمسفهمك يا نعم par exemple يدهضر كيف اصلا تفهمو mais بصح كل يوم يساسر ذي تقبايث يصح نغايا كل يوم يسال شا من كون هي ويهدر سلا mais bien سوسو راني جيت شكون متوحشنيش توحشنك يا سوسو بوغ ندزي الزبور صح ماشي كيف كيف والله chaque région مشي هضره كل جهة déjà دي بني دواله ماشي كيف كيف لا قال لي هضر نسلا لا قال لي هضر نسيا ياك داني ما دنتساوية كني في سياتين سيفارا بعد ويح حفاظيوا نكوني نتظنى شوية صغار سن هنا كيف كيف. اهلا سوسو خليه ليك يا كولا. صغير نكيني حبيا زيت الزمور اسوسو صغير كلش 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 يكون يدخل زيت الزمور ثروي في الليل. ما تجيش الماكلة بنينه بلا زيت الزيتون يا سوسو. اهلا حاحه والله ما نكيني غوريد تسرف بنينه تزهي غالا باسكو كيف كيف ناغ غير نسان كون زيت الزنبور. روتين سيما ويتحقق مع سميرة تيفي ان شاء الله. ان شاء الله كنت غاك سيني تروح غا وحدي قد العصابة. صح كاين اكل لازم له زيت الزيتون. par exemple الحميس ما تقدرش تاكليه بلا زيت الزيتون jamais. واسمو ثاني تكتشوكا نحبوها بزيت الزيتون. سكسو سيفاون سكسو صغدي كلش كلش pour moi زيت الزيتون. انا حتى القليان نقلب زيت الزيتون tellement كاين زيت الزيتون وين لقيت نحطو. حتى الشلاضه oui الشلاضه سلانوض للسيطرة نسوفلا. انت رئيسة العصابة. واحدة تعجن وانا نطيب، واحدة تحط الزيت، هكذا نحطكم كامل قاعدة تدكن الحوسد كل يوم شاف خدم سعادة راهي داري كولاتي السب ويدونا ديك الزيت. واحدة تستفو في الجفنة. سوسو تاكل هاي والله سوسو تاكل سوسو تسبل لاتاي. واش قلتي يا سوسو؟ هاد لاتاي في هذاك الجردة تاعهم الله الله الفلالس والله غير سقاوني يدماوية. كما يقولوا نكوني نتحبي نكوني نطب كيما يقول نكوني نطب نتحبي ربي طبي انا نكوني نطبي ربي هيا نكوني تحبي نكوني كتحبي ربي طبي رانا voilà. انت تولي كما خالتي مليكة، خالتي كولا ما تجيش، خالتي مليكة. خالتي كولا ما تجيش خاطر عينا شت. السيدة مليكة ديري live زعما يطلعوا لك بالساعة. ادخل مع ال live هذا نحلم بزاف يعني تسرقوا غطاس راني نحلم. غادي نبنتوري نبنتوري ونقلب ظهري نقسم من الضرك كيما يتبنتوري ناس سوسو. ها نجيب الكولا وراح نتعاون والله غير نجي انا نحكي من الكوزينة وانتم خدموا راه تجي. شد النار ماني قد والله يصير نموال من حقك تحلمي. heureusement heureusement الأحلام باطل sinon والله ما نحلم. إيه واش رايكم في الطبيعة؟ شو غاية ظنها تفضل القهوة. أنا نطول في الزواق، عندي la finition ملاح. إيه إيه bien، إيه تخمد l'affaire سوسو الزريرتين سعادة عرس دوايا سعادة magnifique. ها واش كيف العرش كتسبتي يا وانا قيت في السوق نقي الشجرة يا قاع توايم ذاكي تساتي تجيين موف الشكيت ترى قورط تطفتارة mais بصح شبحت dommage تطفتارة. حاحا قولي والله وحدة حكمت كوزينة والاخرى قالت لك la finition، وانا واش ندير ان شاء الله لا لا تغسلي المواعن حمي غاسل رايح حواي، انا نطيب وانتي تغسلي المواعن. واش قلتي؟ وحاحة peinturer شكون كيفك؟ كولا يون و ومينو يون وينت هاد سعد هاد سعد يون ومينو تذي غير تسنى في البداية وني يدن يدن واش كولا تعدى سميرة تيفي عقيني عاوند وني يدن يدن واش كولا تعدى. انت طيبي؟ اي والله انا نطيب نطيب وتاكلوا صوابعكم مورا الماكلة ما تشبعوش. هزلوا ولتما كولا دارك شابه ها مسلسل الدامه. لا لا ماشي بومليار هادي راح نوري بومليار خطر بومليار مثلوه في الجوايه تاعنا في ذاك المتعزوز نا غادي زي هبل نورمالمون ثورة نروح نغوري. لا لا انت ردي صورة هنايا. ما شاء الله شكرا. donc يجو يصوروا هنايا يمكن حوايج روحها غرصون هاد la cour اللي ندير تخدم عندها السبايا خالتي دوجا. لا لا ماشي باسي باسي يا قلت ويا غالا ويا غالا ويا ويا الفيلم نيني صح الدعم نظام كل يوم نمشي سيقار اكو ويا فومليار ويا اسيف نتزيزوا بايع شكيت ما شاء الله ثياب ديالي خمدورة ليش كيف كيف هني تخدم تفق والله العظيم ما فاق راسنا قايدي سورتو مشي تخدم عندك نحنين ثال كليس فاق غالا. روحي روحي عند خالتي الدوجة راهي تسكن في بجاية، قولي لها كولا تموت عليك تحبك تمتم الناس دخلي القناة كولا كولا درك ندير ابحاثي ومعارفي. نشوف الا نحكم كاش خيط التلفزة ان شاء الله ان شاء الله بالك. اسميس اولو ما بخر ما خرجوش من عندك تندم. يولو ما يخرجوش من عندك ندير contrat. كولا تحبي؟ لا لا ما نبينش وجهي كيما تدير واسمها هذيك ام وليد. ها هي ديني يما كولا في سميرة تيفي. كولا والعالمية يا سوسو روتين صف في رمضان يدي عليها تلبس ماسك. صافي بغا كان السفنج لازم نخمم على السفنج شخمو قادومي. المهم la recette تاع السفنج اللي يحب يشوف كولا كيفاش يقول يجي لبني دواله. اي والله هاني قي قبري تروحو غا تفغاو. كيف غتدو لسمك ما يدواين هاد الصراعين تنمو الزول كاغي نجي مع الزول يا سما مرحبا. راني نحلم يا كاغي. لا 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 تسكن في العاصمة الأصول الجاية خالتي دوجا. اوكي ايه طال حلم طال طال حمام يا روتين. ديري كيما دادح ام وليد ما وراوش وجههم. اي والله ماشي هو بلي جات وري وجهك خطا راه ماشي في la chaîne. لو كان يكون يتسنى قادم يودي la chaîne كي شو يقيا روحها ياك. اي سميت ماشي دي la chaîne تسنى ذمي ودينا تسنى ذمي ça se fait pas. لو كان هي تسنى دير départ. والله يا كولا من عام رحت عند وحده حبيبتي دارت قصر البنات جات صبرينا هذيك تاع الجاية وحضرنا مع بعض. وقيلا بداو الخياط يا سوسو. بداو يبانو كولا للعالمية كيما يقارن كولا للعالمية. واقيلا صح يشوفوني كاع العالم. خالتي دوجا تسكن في برج منايل واقيلا. Vous pouvez réaliser votre rêve إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي إن شاء الله. خطا ما تهدر غا كي شغل غير تظلم شحال حمية غاسبو ماشي حمية كان كاين حمية غاسبو surtout surtout les recettes traditionnelles يا مرض. صبرينا توحشتها عطيني روتين صبرينا كولا اعطيني مفتاح دقيقة. شكرا كولا انتي نهار توري وجهك خلات المشاهد. ايه شنو الزينة كاع بلغة ترويم ما بغاتش وعلاش دقيقة. normalement في كي غامسين السوسو. علاش كل وحده بالزين تاعو خلق ربي روتين واه ما راهيش تبان بصح تحضر في تيك توك. ايه la photo ايناس non je pense pas ماشي ايناس سوسو تولي مليونيه. حاجة عالمية. لا في قديري كانت تسكن. أنا عندنا هنايا اسمو هذوك توأم الطبخ. توأم الطبخ من بين دواله واسمو اسمو نسلكني الإخوة حامس واسمهم. والله يا رقم يا نحم ياخذنا والله نتنزيها يا ربي. surtout surtout سعيد وسعيد سعيد وناني راني يتارق مصغاش يتارق. السلام عليكم حياة سيما حيوتا ها ها حميمانا جمالي جبري من مالك مسكينة في عزوزك. ايه bien ايه مليح مانيش نسمع نقرا بركي غار وعلاش صوتي ماشي واضح. وعليكم السلام حياة حيوتا واش راكي امشي تيك توك خلي واحد رجعي فيديوهاتك الى تيك توك تنجحي زعما صح. انا درت تيك توك ونحيتو راه كسا parce que تشورا portable stockage. ça va سوسو الزول كولا الزول يا سيامة كولا نتمسخر يا بنتي. انا والجمال لا علاقة، ما شكيتش. لا لا باين الجمال يبان من الصوت والله العظيم. تحسي هذاك البنادم يعني الجمال جمال الروح وافتخار ثانا والله. الجمال جمال الروح، ما تجيش جمال الوجه، خاطر ما تشمث الداخل c'est pas la peine تلهوت c'est vrai. donc ça sert à rien. ونايا نود كان كي شغل بيا الدنيا. شوف لا إخوة عاشور سعيد، voilà surtout هذاك عاشور تحمية ما في تصوت سعيد. روتين تيك توك هايل ويطلع المشاهدات. عييت من الوقفة دهلر يعني يا حياة وراكي دهلر. نعم الصباح مع الشغل. واش عشاك اليوم كولاتي؟ اليوم عشايا مقارون. نبث لي غير شطح وردح. السقي ديال المقارون غادو ان شاء الله نشوف واش نطيب. donc la chaîne غادا تساسا c'est la surprise كشكيت. انا درت درته البارح مع هذيك تكتوكا justement السقسه ماشي هديك المقارونه كي يعني كي نكون كخامنا ماشي كني هيد تسكني في غد ذاك كخامي وما هي قيان داك الفصيني مشطوح تمور خدمنا شغل تكتوكا المقارونه مش تيطوح ماضي هذاك ميني مقارون هذاك مش تيطوحني. donc خدمنا تكتوكا كي تم كي تفا. donc الساقي خما في داكنيا. donc خما تكتوكا على راسي فلفل بصل طوماطيش شوية فلفل كحل وشوية ثوم وجبنين. كيفاش جاتك التكتوكه يا يا سوسو؟ ما انا بلا زيت الزيتون ما شكيتش، انا نحبها بزيت الزيتون. روتين ها وصوتي كارثة. خاطر صوتك ماشي كارثة، contraire عندك الصوت شباب يا روتينات سعادة والله. ça va belle voix هايلة تشكتوكه تاع البارح، يعطيك الصحة حبي شكرا. يا surtout لو كنت تزيدي لها كنا نستانوض شوية نزيد الزمور. راني نشجعك باقية مخدمه غا المستحيل كنا تشتغل زيت الزمور ذوقير. انا روز انا كي الاطراش في الزفه. لا لا ما راكيش كي الاطراش في الزفه. شوفي مقر رانا نهضروا على تكتوكه تاع البارح. افكار سوسو سبارتيت. كنت المقارون انا اليوم طيبت المقارون. روتينات صوتك هايل. انا نسم خاطري عندكم كاع صوت شباب. سميت روتينات السعادة ça la voix même زي تعرف ça l'accent كي ساعة l'accent تعرف zéro تبان تقفايت 100%. donc كيفاش نقول mais روتينات السعادة ما تهدرش تعرف ça لهجه ça l'accent شكيت ما كيما سوسو خاطر سيدي voilà عندك صوت شباب. بالك صوتك عاد الدراري الصغار يغار شوية تشجع يا روتينا تاين نعجبك ميدان تشكا كميني غار. حشمتيني. روتين انت كهدي رديت ما كان صلصه اين غبتي انا تحت قهوة. انا صوتي تاع دراري صغار non ماشي كميد انوسه يعني يتكن قولي لي يا سوسو كميد انوسه عندك قناة سيلين تليفون OK روتين حتى الساعة. جاوبيني يا سوسو. كمي انوسه نا ماشي كمين كاين شوكا كميني. سوسو نخاف لا واه روتينات عندي قناة عاشقة اليوم ما جاتش. وياش عاشقة وياش واسمها هاني نقصر مع سيلين. لا روتين عيني شابة نوازات. بصحتك بصحتك العنين نوازات. لا ماشي انوسه، انوسه normalement هذيك فينا دي هضره. انا كني ماشي c'est la voix تخدم robot نا sais pas انوسه واقيلا. ها نتخمم la vidéo تلقاو المشتريات شدو وقت les sandales وقت les parfums هنا يتكال. ça va ça va الحمد لله. ايش ميني الحمد لله. اسمي سهير نوسة نوسة ماشي نوسة نوسة. سيليا اسم قناتك. الزولة كولا أليسيا أليسيا يا سيما مرحبا يسم فلوسة. لا فقط كيمي نجد زاشي تحتاج كتعدت لو فواتير فلوس فلوسة كاين توايا اختي سميت النوسة. أليسيا ça va الحمد لله الحمد لله. ويا المسمني ديك المحاجب الميكسور اش كيف ما شاء الله. ان شاء الله حتى هي la vidéo هنا. ويا غنتا كفا voilà كاين وين ديك من غوري normal توي les vidéos وين كاين هذايا يس normal. donc mais j'ai remarqué كنت تسوفو غوري جا جا les commentaires tout كاين aussi داني ويا غام la vidéo ان شاء الله ترى يسر اليسيا اهضر سياقي parce que تعدينا الغاشي غير الفلاس الصوتي. ازول اليسيا روتينات نجيب لك رابط تاعي voilà. دخلوا عند سيرين تلقى هذيك كي ديك شمنتوها شممتوك كاع ترجعوك تفكا كلي قفلانن كل واحد تدخل حتى اليسيا تحتاج الدعم ان شاء الله يا ربي تعاونوها. سوبريمير كمصداقة سعادة toujours سوبريميرت دقيقة. أيوة normalement ريختيد voilà هكذا لبستكم كامل قفاطوني وكني كل يوم تكشمر ثايض يا خير ريختي حياة تنكني مخبيضة ليه ريختي normalement. شكرا حب هاتكم واجي abonné سيلين voilà. شكرا حبيبه انا تاني نتبع فيديوهات تاعك نحبها voilà. هكا كيما كل يوم تاون تاونين ان شاء الله. انا درك سندا نبغى كل من بعد ديري حفل الدعم يجوز يجوك بزاف غاشي ان شاء الله. والله هذا dégoûté dégoûté اختي وراني غاس هاديك الشماغ كان هكاكيا رابيد درك شوية تجي. ايه ثورة ديك الشماغ خاطر ريخ تزيد. نسكت toujours سفير فيرات. moi j'ai abonné à tout. ايه voilà normalement ما تابوني وي شو تخسر ما قدكش ما كني la vidéo تشايض وتوايض déjà داوي les idées encore chaque région كي تخدم surtout ما يدا سبوي chaque région كي تسبوي donc دار فض الحوايج هنا دار فض الحوايج هكايا نفدي تي مسنيوني encore نفدي فايدة انت اللي سفايديك تتسفايدي. routine toujours روتين وانا تنساو انا راه ça va pas خاطر روتين ونديني غير غير تسوي les vidéos الا غاشي تفرت partout تخدموك les commentaires انت توصف كيما الحقيسه وندينا كان توصف كيما الحقيسه روتين يا خاطر نين تاون والله تاوني انا سكوي c'est vrai voilà خاطر روتين تفرت partout عندها روحها تمقرا روتين الزول رحتي تحوسي فراح. أليسيا normalement فكي غا ما قفضان. ايه donc اما ثوري commentaire ويا est-ce que ترسي قفضانين خاطي. ما هو الموضوع؟ الموضوع كيف نصطاد النحل من النافذة. وياش النحل وياش الرجال وياش الرياح حاشا لي فواتي غير تعدين دقيقة شوف. هذاك المقام يسميوه إغليسيا voilà تويم أم والي يا سيما يا سيما اللي سخالية مرحبا بك. بالك يطيح لك التليفون خاطر تفاخ تفاخ ويا القيارة عندهم ساعة قفض أنا أم والي. أم والي غيسقضي يد واش معناتها القفضان هنا شو هرسي القفضان attends دقيقة voilà سي ما قفضان اليسيا القفطان كي la clé كاع توايا دار روتين توايا دار ام والي كلها الحياة donc la clé كاع تروح تكليكي ضاف le nom لي كيمديو directement la chaîne نسي la chaîne نسي تابوني sur place مش حاشا ما تفوت سير live فهم ضيع. المفتاح هو القفطان، المفتاح هو اللي يديك للقنوات الاخرى باش هكذا تابوني وهما يابونيو عندك. هزل روتين ça va كم يوم ولا لاباس الحمد لله. voilà هو القفطان. هزولك في اللاكوت هزولا ام والي اش كي تغربني ديال ام والي يشهي يشهي يعني عسى هي ديا وقد عصير تاوني ثان ذي كولا سقضيدا ام والي تعرف كي يدير في فيرسيسيا كيما هي ديانا خطي. D'accord merci beaucoup voilà تكليكي كاين في le nom bleu كيمياوي directement la chaîne c'est la chaîne ديالنا تفضل تابوني دير commentaire ايوا كي نظرت بلي كتا تسينا voilà روتين صافي تيق فضان تفرح غير على حياة هزولا ام علي normal صح حتى ام علي خاطر يق دوموندي ماشي ثلاثي دقيقة encore مازال شوية parce que ساعة ديال مخي واش دقيقة يومين السيني على طريقة ام وعلي معنا. هزو الحياة، حياة رجعي السلام. كيما حبيتي صحيت ام علي ثمنية، صحيت الطاس. سيليا دخلت قناتك عندك شارك امي. انت بدي انت بدي تصوني. السلام على الجميع. سلام فينيتا رحال سيما، مرحبا بك اختي يا سيما. ام والي وسي في super recette ما شاء الله. oui خمدا غروم شحال تزكو كنحمي غروم طوب في فغزد ما شاء الله. اش كي تمشي با مكني هي دبيلي ما ام والي غير دوق يا اش كي طلع اش كي ما شاء الله. سيلينا راني درت لك abonner، تنتخمم abonner سميت اليسيا، راه متا 5 abonnés متا اليسيا، خاطر كن كانت كوماسا هاتني encourager شوية. كنت في اجتماع اولياء تهم. مع السلامة البرد برا صافي راكي برا يا حياة. OK صحيت نجميد سوا يا خير نجم الزول هذاك فوغ مناوذه. merci c'est gentil، merci روتين. voilà روتين تحميك والله تحمي ام عليها صح. لا نتفراري طي صغار ذلك نقارن خدم غلي recette ام علي ما شاء الله. même la façon كي t'expliquer رامك اش كيت روتين femme kabyle. حياة حياة انتي تاع لندن. oui حياة لندن حبيبتي حياة. نجمة الزول يصوني دير live نجمة كولا قريبة ديك فوق الراس مازال تزرع لقيت هاد كسا كان هاد كسا تزكى يكفى يقور بزغال يعني ولا شامان باش وكنا ذي الطف متسي وضارة ويتطفالة كلشي يغال صاغور يفاونولاش شي فروحك ذيك اللي في الزرع كلها وياش اسكو ساكا ربي يستر. البنات باش يطلعكم مشتركين ما يطيروش، دخلوا قناة متنوعة احتضار يساعد المشتركين مجانا. OK او تقاك شنو مثلا منوعة احتضار يساعد المشتركين. أليسيا نحب أم علي ثاني من بكري نتبعها. oui أم علي قديمة، أم علي en plus simple ثقيم simple أخركني. مشكورة فيك يا أم عليا، درك يطلعوا لك الكتاف يا أم عليا. مازال ما ميكفى ميكفى أم علي، مازال ما ذقناش البيبرس خاطر سكوسا كاع مديني غير طارد ضرا parce que يسد ديال رمضان يا وني باغي نست في براس رمضان. donc مي كيف رمضان نفد نفد presque يقور voilà c'est pour ça même نكونيا وث نتشارطاس بنت الشعب كولاتي حلوتي donc سوسوتي مرحبا بك. روتين بلا مزية أم علي. لا أم علي قناتها بسيطة وجميلة. تمدي ثك الحال. ونوعات احتضار ولا طلعني 1000 مشتركين ما يطيروش قنوات جديدة غير دخلوا عنده وهو اللي ساعدني ان شاء الله. السعادة تاع لندن السعادة تاع مشرس تاع عوضية حياتي واش بدك عمري. إني دي حمل حل دينا نا ثم دي اش كيف اش كيف الحال شورا سي الصباح يحمل الحال صافا كولاتي حلوتي سيما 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 يا سوسو. من بعد كولاتي مشغولة باي باي. OK يا سوسو ربي يعاونك ان شاء الله. وانا ممنك نذا كنشي طوحة روحها parce que شعر شوية الشغل حبيت برك نحي على خاطري parce que ضاق خاطري شوية حبيت نهضر شوية معاكم. ال réseau ال zéro مرحبا ال zéro ال zéro ثاني راه سوسو تروح سوسو هادشي واضية نصف بوني نصف القبة. OK c'est pour ça تهدر bien تعرف c'est على بيها انا حياتي كامل ذاكي donc c'est pour ça ما تهدرش تعرف ما تخلعوش. ان كان سلا ديال la télé نسلا الغاشي sinon c'est pour ça ديما تقلب عند الهضور تعرف سي غير كي وكذا تهدر souvent تعرف c'est pour ça تفا les difficultés. zéro هذا او ماشي zéro ام عليه mais منك وسين غالا كيميني même كيمي صعيب l'accent اش كيتلافاي ماش كيتخاطي mais ماشي بمكيني مكيني كارثة مكي انا سفقايق ما تصدصا ما تحويس عليه مستعرفت donc تصدصا كيم تدي مريض bien اليسيا ان شاء الله تاع اليسيا والله تدي مريض bien كيمي كان كاكيا كمي تفغالا قريب حسيا قريب مش كني يتقرا كي قال حياة سوسو بالعقل اخر الحاجة تجي بالعقل وهي الصفار اللاقي خاطر ما بدا ساكني الحاجة الصفار اللاقي كمي فاياقي متاع فخمو donc كل الحاجة سياقيه داز الوقت ان شاء الله. mais منك تصح زريع تقلب على موني هيدو فيها هيدو كاع استقبايل خاطر ما دمجتي وكان شتكني الهضرة غادو غير غتسوبريمي والله ما زمرة déjà كتجي في الحي تاعي après ساعة دايا خاطر ما الحاجة ماشي grave ساعة دايا sinon sinon imagine تسوبريمي وكان شت ديك ندنير هذا ظالمونا نكيرو وهي تساوي ضرب بيا با تسوبريمي كلش راني بلا عقل. سياقي ماشي تزيه ماشي توري تفدير توري انا تلونسير bien تلونسير très bien donc سياقي كان ذا شنو الشروط في يوتيوب تيكا ديال لاندا كزرات ام وعلي شنو الشروط كي كل دي سنوفا يويو هيا خصني خديت يويو اليسيا ولا غير دخلي قناة قالك ساعات اهدينا ما انا سا ريان داوي لي وياذني ومن بعد الساعة 18 ست ما ضرا ايوا parce que الساعة تكوار باش تداوز les heures les abonnés سهيان les heures كوارن. مشاعر سلطانة مرحبا يا سيما. سلام البنات مرحبا بك يا سيما. ينم كولا ترحب بالجميع. ندير تجربة أليسيا ساعات les heures de visionnage parce que ساعات ساعات تصلح حوايج ça deux choses d'abord تسوسيض les heures تسوسيض les abonnés les abonnés تسوسيض 1000 un K mais les heures تسوسيض 4000 voilà يقد تسوسيض 4000 heures les heures نيكوارن. كولا مرحبا يسونا طاسا طاس طاسا طاسا اطاس اطاس تصور الالف اطاس اطاس. مرحبا كولا بديتي بقبيلية افهم غا هاويك. كولا بديتي بقبيلية افهم غارة افهم غارة. OK دا نبدا نسقوقي وسطارة. OK معليش ندير des efforts وان شاء الله تسلك على خير. avoir un K d'abonnés 4000 heures voilà هذا روتين تنايا قرا لازم يكون عندك un K d'abonnés واحد mille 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 abonnés كل 4000 heures لازم يكون في عام. يا انا قبل ما كتخشم غير la vidéo وتخشم غير la vidéo شتيني يا la Corée la Corée ضبرا غا portable ماشي دير ها ها اه ذاك la Corée كنا تروح تيعرض سي فيلا كيتسدو اه حقا وياش مولود ما انا غيقتا بورسني وكسار روحي تقيم ضرا voilà. لازم قبل ما تغلقي عام سقميت ديال زعما ديال mois de mai يقد يضوار المد المد mois de mai تلحق الشروطين sinon les abonnés يقعدوا لك normal بصح les heures مسنقسن ذوينا خطا portable مو يروح سين وقيل شكرا حياتي. وين راها روتينات اهلا وقيل دوروها تيك توك شطح. لا لا والله مزمح. اهلين سلطان صافي لازم ناكتيفي اي انت واش طارتك donc كيفاش يقولوا normal راكي في الخطا كنقام تبقى تزيد سوا سوا كمل كان كاكا ان شاء الله تسوسيا ويا la chaîne نولها ça va par rapport على امشي تديمارين ويا سبورتي bien هاك مخدمه شوية الكواجه اليسيا. روتينات في زوج مرحبا. انا مع اليسيا ولا طا ولا طاح لحم. اليسيا اهلين سلامة شاعر يخاف يبان الشباب تاعنا. يا نيس يا وعليكم السلام. il faut faire des vidéos voilà مش طريقة تخدموا les vidéos souvent ولكني ولكني تايا façon ضعوا اسئلتكم كنقارن يعني انا استقسي بالك تي تسني تدا ريبوندي. اهلا سلطانه. زوج روتينات لا روتين سعادة لا روتين فام كابيلا باي. روتينات راكم تعرفوا ماشي حاجة سهلة non لا ça dépend قسم دينار la chance voilà زمالة تكماص تكماص دين دينا تربحو تايض كوا تزمر تدورض يا لا تخدم حاجة يهان وما يكونش عندك الزهر. donc قضية la chance. روتين اللي يحب دعم سلام عليه غير على كمال ديزاد صح والله يمد النصائح déjà عاتك الشموض دي غير اسمك déjà هاد الحاجة يمكنني franchement كمال يستاهل. c'est pas facile قضية حظ يمكنني pour moi la chance خاطر على تكراك الشمت ذين ذين اكل الدعم الدعم ذاني ما لفت واش تيبوسين ما حتاون نرقد توسنن دينا ذين ذين. mais par contre ما يكاد تفضل كلشي وحدك سي القاعة تيوار شوية تيوار. moi aussi j'ai perdu beaucoup d'heures. ايه خاطر بالك سيحقظ une année. امين like انسان موثوق صح صح. déjà كي تدخلي كاين بويش فان كل ما دير غير ديال الحفل ناس غير في يعني يقال زعما راك يخدم كامل الشغل راك يخدم الحاجة نيوا تفغض mais من تا يحوج تسجل les commentaires تخدم les j'aime parce que انت يعاونك. انا ساعة كارثة كل يوم ينحيو ليه. ايه justement parce qu'il y a pas beaucoup de vues. إيه لا ما فهمت des fois تسرسل la vidéo سينا تاكي تخدم ال buzz تخدم التير لينا دافع ماني كاع الدوارض جون لل chiffre. نورت امير اين انا عند كولا cuisine وليت معروفة normalement لهجه قبائليه صح oui تقبائليه عند القبائليه كولا cuisine. بالك انتيا تنجحي ما تفشليش ان شاء الله. بنورك سلطانه مرحبا بك خويا امير سمح لي نرحب بك نقول لك مرحبا بك عندك ولا ال cuisine الجزائرية parce qu'il y a pas de likes. oui امير مع جزائرية كولا مع الجزائرية القبائليه كولا ان شاء الله. روتين سعادة برافو امير. هاي سلطانه صافي ثورة سلطانه نهضر بالعربية باش هكذا يفهمني امير وسلطانه خاطرش حنايا القبايل نفهموا العربية donc نهضر بالعربية. donc نرحب بالجميع هنا في منطقة القبائل. نورتي والله كنت عند قبيلية ثانية نقول قبيلية حرة موالفة ندخل عند قبائلية حرة تعجبني. ان شاء الله توصل حتى تحقق الشروط تاعها وتوصل. خطا والله تاثب مسكيت تتعب تدير مجهودات تدير les lives بالساعات. ملي تنجح في اليوتيوب تعاون الاخرى. اذا نجحت والله ما نخليكم هكذا نقول هذا هو الكلام الصحيح. خطرش ام كتويا يعني كيني ثيني ثيني يربحان كانت تويا ماني ساربحه تجدي يظني normalement خاطي contraire يقد تزيد على الدفير تدوري شوية للور وتشوفي وتعاونية ما خاطرش جو. رفعت بث صرتهم كثير قبيليات في سطح تولي قبيلي واقيلا خويا امير نرجعوك قبيلي انت غادا قبيلي. قالوا لك بدل مكان ترتاح راكي مقلقة يا روتين ما تقلقيش. كل نهار حطيت فيديو وفاة جدي علق امير جميل جدا عرفت انه والله مش عارف الصلاة سمحيلي حط التعليق وراح يزرع با فاشو، ما على بالوش قاع على واش حطيتيه المنشور. bloqué ايوا bloqué ثاني. روتين سعادة، درت لك تعليق في فيديو تاعك الأخير، نتمنى ينفعك إن شاء الله. والله روتين مسكت تاوان tout le monde، tout le monde تاوانيثن. اتفاق يا أمير، حسابك عند كامل. شكرا أم علي. صح انت روتين، روتين السعادة. اي والله روتين السعادة سميت حال حيل يقتناون شوية. أم علي أهلين، ردي السلام يا أم علي إلى سلطانة. يا نيس أهلين بالحبايب. هاي تسلم عليكم أم علي. يا نيس يونس زلف كنت في بحانين. هاد الزولاسية مع نعيمة كتير. كولا دخلت نسلم ندير فيها قهوة ونجي. بصحتك يا سلطانة، بصحتك. وصفات أم علي الزولة نعيمة. هاي تسلم عليك أم علي. يا نيس يونس، يا نيس يونس تجرى فيك كولا. صحيت يا نيس يونس. أهلا أم علي. الزول يا نيس. سلطاني سلطانتي جيت أنا راكي خارجة. حياتي أنا دخلت انتي خرجت لي، خرجتي جيتي. وانتي خرجتي وخارجة انتي جيتي. صافي انت تكشمد كم تفاضل كم تفاضل انت تكشمد. الزلفلة ما routine femme kabyle. هاي تسلم عليك نعيمة يا routine femme kabyle باري. الزلف الأول هاكا. حياتي وراسك ما صارتش انا بقيتها يونس الزول. راكي حياة. تحياتي لك يا حياة. فهمت. حياة كاش جديد عمو كيف راهو؟ هذا انا نروح لا استطيع عليكم هذا. OK فهمت يا حياة، فهمت. شكرا كل ما عندك ما تديري. OK حياة. لما لا سوف يتحقق؟ لحمك يعد ماشي حلمك، حلمك بإذن الله. tu mérites tu fais du bon travail bien explication l'explique. صحيت يعني سيونس زرك ميني les commentaires يعني كتنديرك ترسوي كتنديرك تسمكنني الخطير. merci beaucoup والله العظيم. مثلا دغراغ تحسو الحرارة ني سويتي هنا تتعرض. والله merci beaucoup صحيت. هذا وين والله الحمد لله، الحمد لله حياة. والله فرحت لك يا حياة، ربي يطول في عمره ان شاء الله. وتفرحي به ان شاء الله وتجي تقعدي معاه. انا نبدل الجوره مع اليويو. ما تبدلي ما والو، قاعدة الحمد لله. حياتي ربي طول عمره يحقق لحمك يتحقق الحلم حلمك، تبغى ديني حلمك خطا الحلم الدوري يا نستزول. نعيمة أين أنت؟ عندها ليرة نعيمة. خطا ال clavier des fois إلا vite تتأدى رضا الحاجة راك تفعل حاجة ثايرني. يتحقق حلمي مع سميرة تيفي. تشوفوا كولا في سميرة تيفي. اش قلتو؟ نستحق نجوز في سميرة تيفي ولا لا؟ لا نوجد العشاء بصحتكم. حياتي الحمد لله pour la santé de ton père. حياة الحمد لله، والله فرحت باللي كي جازت الحالة. انا ندير قهوة ان شاء الله من نجحوا، ماشي تنجحوا حتى انت يمكن ان شاء الله تنجحي pourquoi pas. ما تdésespérer راه اسمي روتين ان شاء الله. ان شاء الله تستاهلي. هما تاني بداو كيما انت. راني نقصر برك والله العظيم، جبت شوية حاجة بدلت الموضوع هذا ما كان. حياة تعطيني رابط قناتك. زوينة زوينة كنا دي تبان عندنا روتين الى حين كولا كي تجيني حقنا تاع الفول من بعد نخيرك. سمعتي واش من الفول هذا العام؟ والله العظيم حتى حنايا ما شبعناش من الفول هذا العام، كامل يشتكوا من الفول هذا العام، كارثة. لا بصل لا فول لا والو، خاطر يشك فول ما كاش لا مطر على بيها ما كاين والو. بعد نصور لكم ال jardin تاعو ولا كلشي ولا تيبنون لا صغور. حتى انتيا مقاد نبيدينا حياة. انا بغيت نروح سميرة ما تساعدنيش بي بي سي. انا راح كنين كوذم. je suis là avec la galette. هذه la galette انها نختيد ديال انا يدمى يا كاكي والله السعادة. ان شاء الله ماذا la galette تخبر ان شاء الله مدفا ويدار les commentaires. سعادة اضغطي على ال profil حبيبتي. عليسي انا مجاهدة في اليوتيوب كنا ان شاء الله تعبك ما يروحش باطل. كل يوم فرحي ونشوف. إيه يما déjà راني نجهد على طروكا على طروكا خلي هذاك داير عاد في الضيف. ضحكتيني يا سعادة. كحياة كيما هو. حبيباتي وقيلا نخليكم هنايا نشد النمث. اش قلتو؟ كاش les commentaires نبلوكيني في يدو ياش les commentaires تساينا راه. OK كولا حياة راني درت لك abonner مالا. OK فديت يراون parce que كل يوم نادي يعاون وايض ان شاء الله ويتحقق الحلم كل يوم تتوضع المبتغى. ماشي غير الحلم تاعي، الحلم تاعكم كامل، parce que كل يوم الساعة اللي راجي نص الساعة شوف السلام. ان شاء الله يا ربي توضم مثير كل يوم سند السلام. demain demain à demain à la prochaine. حياة راني درت لك abonner مالا à la prochaine fois ان شاء الله. ان شاء الله à demain pour ta vidéo ان شاء الله. voilà جوتي غزكا ونفتح عاد la vidéo هاش كيت زرا بلي كاش كيت ان شاء الله. صحة عشاكم تهلاو. ديري قفطان مشاعر سلطانة. داك نخرج donc نقول لكم خليتكم في امان الله. غدوه ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء حبيباتي. à demain.